كبرات مسلمين تاريخ نقرأكم هذا جزء رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا عربي مالت ودقتر زخنا أجايشوم أبلعوم أستيوم نبي الرحمة عليه الصلاة والسلام بل مسألنا يا خيلهم مالت نبي كفتناتهم بهريات هذا سب زخنا صبوا نقرن غير لهم كينو تصبوا زجورهم كيما لسوا سقيم عليه الصلاة والسلام نيتز زجور لهم صبوا جزاء كفال يمنن لازم تايلمنا عليه الصلاة والسلام هذا سب صبوا نحر غيركم كينو فكافئوه نيتصبوا زجوركم صبوا جبارلو تذكيركم دما دعاء بزحلو كساب صبوا غيرنا لكم تحصلوا صلى الله عليه وسلم وكا جزاك الله خير زبر قال تزاربوا ويلم عليه الصلاة والسلام لازم بتكبر كرئنا كله انت يلم من زود قطر مسألنا خالم عليه الصلاة والسلام كم تزبلع خلنا زستخلنا صبوز قوار خلنا احنا وصبوك نقور الكام مسائلهم كيدوهم رسول الله صلى الله عليه وسلم حراي تايلمو حدث يلمو صلى الله عليه وسلم مالت تايتر اللي خيبك كايلم لكن السواء تايلوهم أريد ناقة أركبها أنا زدللوهم جمل نمقو عزيا السكالة زخنت إل دما بيتسبي زحلقوا زخون نسأوا مقبي إزدللوهم النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبه سيد الدنيا والآخرة إمام الأولين والآخرين خير السابقين واللاحقين نبي الرحمة عليه الصلاة والسلام لا يقدموتن لا يدحروتن بلاسي لا الدنيا لا الآخرة نقص سخن النبي عليه الصلاة والسلام حتى كاواي دلاكا كبكا غلوخان كلو جمل تيلك فتحتت سقبا يكون اليوم نبي سيولم صلى الله عليه وسلم تايلم حدا كاواكم مسيلم من الصحابة كم تاشما قلنا يتا بنو إسرائيل كون يسنف ديلم صحابة طيقهم من يتاشما قلنا بنو إسرائيل لهم تايلم رسول الله صلى الله عليه وسلم في زمن موسى عليه السلام أب زمن موسى عليه السلام كوين نبي الله موسى ناي بنو إسرائيل زخونو كاب جبت حزمم كوتسن كلو من قد مسكادو أم من قد تفيو مالت من قد تفيو مالت تايز من قد مدفع قات من نازل موسى عليه السلام طيقه حراي قريب فلاتات انتهي لما موزنا ورو يوسف عليه السلام ابتغى موت المسكونة قال وسيدنا نيروك الله سبحانه وتعالى مالت وصيا قد يفهم نيرمو يوسف عليه السلام تايلهم كاب جبس اختواتهم كلهم نهاتي جسد سونت حسكم موصوا إلى منيرم أمونغو يوسف أمونغو موسى عليه السلام أما يتعمتات ويكا 4 ولد رزقون اللحوان نوح زمن مالته لازم يوسف كواتهم كله بنو سال كاب جبسي سونته حزم ما يوصوا إلى منيرم لازم نسوب مخاني من قد تفي النازل زخوني له حي سيدنا موسى عليه السلام من قالنا يوسف عليه السلام قبري زحبرني له قالوا بجك حنت شماغل بنو اسرائيل كاوم سبيت الله قال زحبركم يلم لا سبيت زي ازمستر زنا يوسف عليه السلام بين اتفلطو نقوم نغر سلازليتو اوشت تمستر نسو عرميات يصنح حبياتو مالك حراي كيدم سيدنا موسى عليه السلام تصوع لي تسبيت لهم تصوع مسح نا يوسف قبر حبر النيل ما تايلاتهم زدلخو نغر كساب تقبرلي اي حبرك كان تاخذ لما موسى عليه السلام تايلاتهم اب جنة مسخك خون له رفيقك في الجنة اب جنة مسخم خون يزدل ليلا الله اكبر همه مالت زي نبي زاكل تايتلغ لكان كله قعدت من الدنيا كطيق تايدا لاخره زدحنا كان نغر كوداس اخره خوينو زعبي درجه خطيق رسول الله صلى الله عليه وسلم كابت صحابي زود قطر كم زعينت حتو سلسانو حدا كاوخن كم ذا سويت زي كم مغال يسنف دينهم صلى الله عليه وسلم سيدنا موسى عليه السلام حتو ابيدم يكون جنة متاو جهنم متاو نامن سراحي لله سبحانه وتعالى سراحي حتو ابيدم سلازي كونا ازبيد يكونن قطتا بن الله سبحانه وتعالى وحي اوريدو زبلكي بوتا تحازلكي زلو يخترغبي اخي لا يوسف بوتا طرح حبر نبلاني ترخيبا رخيبا توهيبا اب جنة من سيدنا موسى عليه السلام قربيت نغتكون مس نبي حراي مس حبر مس قال مساتولا حبيراتهم اب كم زعم السلام ما يزلوا بوتا مجمرات ما يلقبوه كاو كعاتو او نا يوسف سونت الحكم لهم يوسف عليه السلام بول سونتهم حمر كيبل عم صيحهم سونتهم حيزم مسوصو من قد تغلص لهم من قد حليف